بقیہ کو سننے کے لیے کامل یقین کے ساتھ بسم اللہ پڑھ کے آنکھیں بند کر لیں اور پوری توجہ کے ساتھ اس مکمل دم کو سنیں۔ دم سنتے ہی انشاءاللہ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ آیا آپ پر جادو کا مسئلہ ہے، جنات کا مسئلہ ہے یا نظر بد کا مسئلہ ہے۔ علامات ہم آپ کو بتا دیتے ہیں تاکہ آپ گھر بیٹھے خود اسیس کر سکیں کہ آپ کے ساتھ مسئلہ کون سا ہے۔ تو دم سنتے ہوئے اگر آپ کو جمائیاں یا آنکھوں سے پانی نکلنا شروع ہو جائے تو نظر بد ہے۔ دل، دماغ، کندھوں پر بوجھ ہو جائے یا الٹی کی کیفیت ہونے لگ جائے، جسم پر سوئیاں چبھتی ہوئی محسوس ہوں یا جسم پر چیونٹیاں چلتی ہوئی آپ محسوس کریں یا جسم سے حرارت تپش نکلتی ہوئی محسوس ہو یا سر میں شدید درد شروع ہو جائے تو آپ پر جادو کے اثرات ہیں۔ اسی طرح سے دم سنتے ہوئے آپ گھٹن، بے چینی اور اکتاہٹ محسوس کریں یا آپ کو بہت زیادہ غصہ یا چڑچڑاپن ہونے لگ جائے، سانس پھولنے لگ جائے یا اونچی آواز میں آپ رونا شروع کر دیں یا جسم کا کوئی حصہ آپ کا وائبریٹ کرنا شروع ہو جائے تو آپ پر جنات کا مسئلہ ہے۔ لیکن اگر دم سنتے ہوئے آپ کو کچھ بھی محسوس نہ ہو بلکہ آپ سکون محسوس کریں تو آپ کے اوپر روحانی کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ روحانی طور پہ بالکل کلیئر ہیں الحمدللہ۔ اور کم از کم اس دم اور رقیہ کو 3 مرتبہ سنیں اور دوران دم آپ کی جو بھی کیفیت ہو کمنٹ سیکشن کے اندر اپنی کیفیت سے ضرور آگاہ کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرة هم یوقنون، اولئک علی ھدی من ربهم واولئک هم المفلحون، وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء
والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها فادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم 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 ये लग जो भी मसला है जादू है जिन्नात है नजर है हसद है बंदिश है ये लग तू इस कलाम की ताकत के साथ वाजे कर दे अयां कर दे जो भी मसला है अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यद'ु मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहु बिहि फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिह इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून वक़ुल रब्बि इग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यद'ु मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहु बिहि फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिह इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून वक़ुल रब्बि इग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन अफहसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसा वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआला अल्लाहुल मलिकुल हक़्क़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यद'ु मअल्लाहि इलाहन आखर ला बुरहान लहु बिहि फइन्नमा हिसाबुहु इंद रब्बिह इन्नहु ला युफ्लिहुल काफिरून वक़ुल रब्बि इग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्साफ़ाति सफ़्फ़ा फज़्ज़ाजिराति ज़जरा फत्तालियाति ज़िक्रा इन्न इलाहकुम लवाहिद रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा व रब्बुल मशारिक़ इन्ना ज़य्यना السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا معشر
سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم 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 لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا بسم الله الرحمن الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحورهم يا قوي يا متين يا الله يا رحمن يا كريم يا الله يا عزيز يا جبار يا الله يا قدوس يا الله يا سبوح يا الله يا سلام حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله
النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيكم الله يشفيكم الله يشفيكم الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم ويعافيكم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم